صباح الخير عليكم البنات، كي صبحتوا لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير على خير. افلوق جديد، نهار جديد مع اختكم سهام. اول حاجه نص دابا راها 8:30، غادي نطيب الفطور هو الاول. الماء راه طاب ليا، غادي نعمر واحد البريليت ديال اتاي، ومن بعد ان شاء الله غادي نخرجوا نمشيو فين. ايوا خليكم معايا باش تعرفوني فين غادي نمشي، معايا حتى اخر لا فيديو. فغادي نفطر ومن بعد ان شاء الله نرجع معكم. انا من بعد ما عمرت اتاي فغادي نسخن الخبز، ها هو كنسخن فيه. هنا جمعت هذا الباكاج هذا، هانتوما هاد المعلقات زوينين. شو زوينين للبحر هادو ولا لشي نزهه خارجين لشي نزهه وشي حاجه. وهاد الطبيصلات اللي كانوا عندي في الحانوت تما واحد بلاستيك غادي نديوهم ان شاء الله معانا، واش نزهه واش البحر، فخليكم معايا. كيف كتشوفوا البنات، من بعد ما لبست حوايجي دابا وقديت شعري ويا كي جاكم لا ماكش يلا درتو البارح في الليل شفتوا ما شاركتوش معكم عادي يعني، يلا نفس اللي درت ديك النهار عاود درتو دابا راه باقي مع بوكليتو. كيف قلت لكم غادي نمشيو. هانتوما الصالون كي درت لي شفتوا، حطيت فيه داك السدين ديالي علاش نجلسو، حيت غتجي عندي عدوزتي. ايوا قلنا نقادو البلاصه فين تبرك هي. صافي الباكطاج ديالي كله جمعتو. جنات لبست حويجاتها، جنات غنحطها، جنات غنخليها لكم في الانستغرام ان شاء الله. فيلا معايا. وهنا كيف كتشوفوا من بعد ما فطرت ولبست وساليت فخرجنا دابا. اول مره البنات غادي نركب في الطوموبيل وغنشاركها معكم. ما عمرني زعما ما ركبت فيها بوحدي وسقتها ومشيت، زعمت عليها، جاتني كبيره ولكن زعمت عليها. قلنا نزعموا ما فيها باس. هنا انا هزيت لبنى اختي وهزيت جارتها وبناتها وداكشي. حنا هنايا اصلا الطوموبيل عندي فيها 7 البلايص، وفعلا ركبنا حنا كاملين 7 البلايص بوليداتنا بجوج، جنات وعثمان. المهم هنا شادين الطريق، خليكم معايا باش تعرفوا فين. كتشوفوا البنات يلا وصلنا دابا للمحمديه. ها نتوما الطوموبيل الباكطاج ديالنا كله كاين هنايا. صافي غادي ندخلوا معايا العائله ديالي، لبنى اختي وليداتها وجارتها وبنياتها. المهم حنا شي 7 ديال البلايص بوليداتنا. المهم غادي ندخلوا وهانتوما معايا جينا للمركز. هنا كيف كتشوفوا البنات يلا وصلنا دابا، يلا وصلنا دابا للبحر. البحر عامر، هانتي هزي معايا وجدان من الليل. وهنا كيف كتشوفوا حنا دابا وصلنا. شوفوا البحر هانتوما، يعني ما عامرش ديك العمريه هانتوما، يعني كاينين الناس الله يجعل البركه. وهنا كيف كتشوفوا جا وقت الفطور. حنا فطرت انا وبنتي في الدار، ولكن ما فيها باس نعاودوا معاهم نشربوا قهوه. هنا جايبين معاهم القهوه، جايبين الكومير، فرماج، الزبده، البيض، يعني كل شيء جابوه معاهم. لبنى اختي ما فطرات ولكن جارتها وبنياتها فطروا، ولكن كنا دابا غادي نعاودوا دوزيام فطور المهم حنتوما معايا البنات كيف كتشوفوا. من بعد ما تبحرنا وسالينا فدابا جا وقت الغداء، غادي نتغداو ان شاء الله، ومن بعد ان شاء الله نرجع معكم غنوريكم الغداء ديالنا، غدا الشعب. معايا شحال حنايا؟ مع 4 حنايا 4. كيفاش جاكم البحر اليوم؟ زوين بزاف. الله يخليك لينا سهام، ضحوكيه وشيطيه ياك ربي واحد يخليك سهام. لا والله لا الحقيقه الواحد يخرج مع سهام، ربي يخليكم. ضحكه مع سهام ياك قولي المنظم مع سهام مع سهام. احنا العيالات اللي خارجين معنا غير عثمان اللي هو راجل. شتو سيري ياكل. يلا غنشارك معكم شنو درنا الغدا. هنا وقت الغداء البنات هانتوما. المهم كل وحده شنو دارت. عطيوني ديك الشلاضه البنات. هي السعديه غتورينا شلاضه. هنا شنو درتي لي السعديه في الخبز؟ طون ايزابيل والفرماج والانشون هكاك وشلاضه. شتو هانتوما ها باغي نبينوا يديهم هادو، هانتوما نبينوا لكم المناضه. هانتوما شلاضه ياك صح ان شاء الله. هانتوما شفتوا على سالاد. شفتوا يعني راه ما جيش هكاك، واخا ما كناش معولين على هاد الخرجه هادي، ولكن ما كناش دايرين بروغرام بصراحه. هانتوما المناضه اوبلا. ايوا هانتوما شفتوا. يلا غنتغداو ومن بعد نرجع معكم. اسمحوا لنا المحمات. هنا البنات صافي سالينا تبحرنا وسالينا دابا راه 6 العشيه وباقا الشمس حاره واخا 6. صافي البحر بدا كيخوى. هانتوما
صافي غادي نمشيو ان شاء الله ونشارك معكم اي حاجه درت هذا النهار هذا الا نشاركها معكم. وهنا من بعد ما سالينا من البحر صافي جينا للطوموبيل باش كل وحده فينا هكا تشد بلاصه باش نمشيو. هنا يلا كيف قلت لكم 6 العشيه دابا. صافي غادي نحاولوا نضربوا شي دويره في عين دياب. انا هبطت لعين دياب نضربوا دويره ومن بعد ان شاء الله نرجع معكم. هنا دابا خارجين من المحمديه شادين دابا الطريق. هنا هاد البحر ديال المركز زوين ولكن ولا كيعمر بزاف. كنا كنمشيو لداك العام نيت مشينا نفس العائله نيت مشينا مجموعين ولكن دابا عامر بزاف. مره اخرى ما نجيش لي عامر بزاف. وهنا كيف كتشوفوا هما شاديني وانا صايقه. هانتوما خارجين بالكمامه يعني داكشي مديرينو على حقو طريقو كنا دايرين الكمامات والله يجيبنا في الصواب. وهنا البنات دابا وصلنا جيت الطريق اللي غتهبطنا لعين دياب. هنا سمعوا واحد العونيات جديرين كيهضروا يغنيو عليا. سمعوا لقيتها تقدميها لقيتها تقدميها لقيتها فيها بنام بالجماعة لقيتها غادي بخاطر سهام وصحابة سهام لقيتها تحية لقيتها تقدميها لقيتها تسمعوا قدام جماعة ولقيتها تحية سهام والمتتبعات ديال سهام. تحية لكم من عند أميمة فلارميتا. واش قالت لكم. حنا البنات دابا شادين لعين دياب غادي نضربوا دويره في عين دياب ومن بعد ان شاء الله نرجعوا. وهنايا دابا حنا شادين الطريق اللي تخرجنا جيت الجامع ديال عين دياب. هنا حنايا حدا مارينا. حنا غادي ندوزو عليه ان شاء الله. ها نتوما زعما دوزنا واحد النهار ما شهيتكم فيه البنات داز زوين. حتى داك العام كنا دوزنا نيت خرجنا مع بعضياتنا دوزناه زوين. كانت عندي ديك الساعه غير الميتشي وكانت لبنى اختي ووليداتها ما مشاوش ولكن مشيت انا ومشات جارت لبنى اختي ومعها بناتها. زعما دوزنا واحد النهار فن حتى اليوم دوزناه رائع وزوين. هنا هانتوما ها هو الجامع. حنا غادي ندخلوا دابا من وسط من القنطره. هانتوما المهم خريجه زوينه يعني دوزناها في محمديه وجينا دوزناها في عين دياب ولكن ما نزلناش لقينا مصافي كلشي يعني كلشي طلع كلشي يعني 7 العشيه ولا مع 7:30 وصلنا يعني كلشي صافي سالا. يعني كنا بغاو نمشيو ناكلو تما في ما خدوش حاجه ناكلو هذه لقينا كلشي سد ما بقينا حتى حاجه ما ناكلو. ايوا صافي دابا رجعنا غادي ندوزو يا اما الحي المحمدي يا اما انا نديرو كاسكروط. وديك الساعات كل واحد فينا فين غيمشي. هنايا هانتوما حنا خرجنا يعني الجو زوين. هانتوما زعما في صراحه بنادم اللي يخرجوا عائله مجموعه ملي كتخرجي انت ووليداتك وراجلك يعني ما كدوزيش نهار زوين ولكن ملي كتخرج العائله في قلب عائله كتطلع زوينه الخرجه الصراحه. يعني عائلتي انا وبنتي لبنى ووليداتها وجارت اختي يعني راه هي بحال ختنا السعديه وبنياتها اللي كنقول لكم تحيه كبيره لكم من هذا الفيديو هذا ومن هذا النهار كيفاش دوزناه. خليوها ليا في التعاليق كيفاش دوزنا هذا النهار وكيفاش كتجيكم الخرجه معايا انايا. المهم هما تيحماقوا على انهم يخرجوا معايا وحتى انا تنحماق على انني نخرج معاهم. كنخرجوا كنضحكوا يعني ما كاين لا سم لا حقد لا حتى حاجه. كنخرجوا كنضحكوا كنتشاركوا في كل شيء كنتشاركوا فيه. كنطيبوا مجموعين كناكلوا مجموعين. زعما الله يدومها محبه وصافي. محبه لله الصراحه محبه لله. راه الباب ديال لبنى اختي لاصق على الباب ديال جاره لبنى. المهم حتى شي نهار ملي نمشي عند لبنى اختي ان شاء الله ونشارك معكم فين ساكنه حداها نوريكم غير الباب فين ساكنه. هنا وصلنا جيت المول جيت موروكو مول. ملي بغينا زعما نهبطوا ناكلوا لقينا كيف قلت لكم كلشي يعني كلشي يجمع. صافي دابا حنا راجعين بحالاتنا كيف قلت لكم غادي نرجعوا يا اما ندوز للحي ونديروا الكوتي يا اما ندوزوا للاناسي ونديروا الكوتي. المهم خليكم معايا حتى نوصلوا شوفوا فين غنديروا الكوتي. وهنا وصلنا للحي المحمدي وهبطنا ناخذوا نديروا الكاسكروط. خدينا اتاي خدينا البطبوط الحرشه مسمن الشحمه مسمن العادي كل واحد فينا اشنو خدا ولكن رحنا بالكمامات كاملين. وهنا هذه البلاصه فين درنا الكوتي يعني في جيت محمد الخامس. كاين واحد من الحرشه راه هو عنده داك الشيء نقي كناكل انا وراجلي عنده. وهنا كيف كتشوفوا البنات من بعد ما جينا دابا
خديت دوشت وساليت. دوشت الجنات، درنا كاسكروط كيف شفتوا في الزنقه. صافي دابا بقى ليا الا نشوف شنو ندير لهم العشاء، ندير شي عشاء خفيف. صافي. وهنا نقول لكم الى عجبكم لا فيديو ديروا لي جيم، شاركوا معايا في القناه باش يوصلكم كل ما هو جديد. تنحماق عليكم كاملين بصحه وراحه وفرجه ممتعه للجميع، ونتمنى نكون خفيفه ظريفه على قلوبكم في هذا الفيديو هذا. باي باي عليكم، بوسه كبيره لكم من بعد جديده. جات المحمديه وجا عيد دياب. يلا خليكم معنا.